رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ليكون للعالمين نذيرا. ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه. إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. وأعانه पहले हमजा है फिर आ, ठीक है, फिर आइन है. وأعانه عليه قوم آخرون. وأعانه عليه قوم آخرون. وأعانه عليه قوم آخرون. وأعانه عليه قوم آخرون. فقد جاءوا ظلما وزورا. فقد جاءوا
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا ويجعل لك قصورا
لك قصورا لك قصورا फिर से पढ़ें ويجعل لك بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا फिर से पढ़ें وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا وادعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا مسئولا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل فيقول أأنتم أضللتم عبادي
هؤلاء أم هم ضلوا السبيل فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون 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 وكان ربك بصيرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.